السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. النهاردة هكلمكم على فوائد الخبيزة، ودي من الخضروات الورقية الطبيعية، وبتعتبر من الأغذية المفضلة للسكري، لأن هي بتعمل على خفض ومعادلة نسبة السكر في الدم، وده علشان هي بتحتوي على مجموعة عالية من العناصر الغذائية وكمان الألياف اللي هي مفيدة للسكري. كمان بتستعمل لآلام اللوزتين والرشح، كمنقوع للغرغرة وللشرب. كمان بتعالج لنا أمراض الفم والتهابات الحنجرة، بتعالج أمراض الصدر، السعال. كمان بتزيل البلغم، بتزيل كمان التهابات القصبات الهوائية، بتعالج نوبات الربو. هي مضرة للبول، فبتفتت الحصى والرمل، وبتعتبر كمان ملين طبيعي. كمان ورق الخبيزة بيمنع الالتهابات الجلدية، ومغلي أوراقها بيستعمل كغسول مهبلي لإزالة الاحتقان والالتهابات. كمان بتعالج لنا أمراض الرحم. كمان بتلطف من أمراض وآلام البطن والمغص. كمان هي فيها مادة ليها خاصية مضادة للالتهابات الميكروبية والفطرية والفيروسية، خاصة بقى الالتهابات الجلدية والبكتيرية اللي بتبقى على سطح الجلد. كمان بتكافح الخراجات اللي هي الخراجيج اللي ممكن تظهر. كمان بتعالج التوتر النفسي واعتلال المزاج، فبتعتبر مهدئ للأعصاب. كمان بتزيل البدانة الناتجة عن كثرة الطعام اللي بيكون سببها التوتر النفسي عند بعض المرضى. كمان هي ملطف للحساسية الجلدية والطفح الجلدي. كمان بتكافح لنا أمراض اللثة والأسنان. وده كان فيديو النهاردة، بشكركم وألقاكم في فيديو آخر، وما تنسونيش في اللايك والشير وسبسكرايب. أشوفكم دايما بألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.